هذا الدكتور بيشتغل بمشفى الغرباء يلي بالحلبوني. بعرفها، وانا رح اجيب له للمعلم الدكتور ماشي على 4. قبل ما تجيب الدكتور لعند مني بدي تجيب لي الذهبات تبع بيت ابو عامر. حنجيبهم عيون، حنجيبهم. ايه بس دخيل عينك كلهم. كلهم لكن نصه؟ يعني فكرت. حامد قوم فز شوف شو صار بالأرنب المشوي. قوم. بالأرنب؟ يفضح عينك.